سنرى في هذا البرنامج شعائر نصرانية يفعلها الشيعة الإمامية، شعائر يهودية يفعلها الشيعة الإمامية. سنرى في هذا البرنامج شعائر بوذية هندوسية يفعلها الشيعة الإمامية. ومن لم يفعل مثل هذه الشعائر يكون عند هؤلاء المعممين ليس حسيني، أي لا يدخل الجنة. الذي لا يؤدي بعض الشعائر الحسينية ليس حسينيا. ليس حسينيا يعني ماذا؟ يعني لا حصة له في الجنة أبدا. يعني لا حصة له في الجنة أبدا. فمن لا يلطم ولا يطبر ولا يتطين ولا يضرب ظهره بالسلاسل ليس حسينيا ولا يدخل الجنة. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟